ايوه. الحين احنا الان في قرية دير الزن. العبارة هذه مبادرة مجتمعية طبعا. بدأتم العمل من اليوم او متى؟ نعم من امس. هذا السيل كبير. نعم. طبعا هذا السيل بعض الاحيان ما يقدرون السيلات الجاية. عنكم الله عنكم الله. يعني عبارة صندوقية توقع ولا مدوكان المدورات اوكي؟ لا على صندوقية. هذا عاد قوي. هنا كان حديد. عنكم الله عنكم الله. طيب ما تعمل. لا هو ادمي ده. انا قني عربيه. ها؟ لا قوة. عنك. عليكم كيف العمل اليوم كيف؟ مرحبا بك حياك الله. تصلحوا اليوم العبارة ولا لا؟ العبارة هذا من أجل تخفيف السيل وانزلاق الطريق. نشكر الأخ الإعلامي محمد راجح الذي قام بالمنشور من شان انزلاق الطريق. وفاجئ هناك فاعل خير يحمل البريق نازل. الطريق الذي انزلاق الطريق. وهذا الطريق مهم جدا تربط بعدان بجبل الشعر ايضا بالشعر كامل. او بس سداد. وعزلة الوسط والقابل. طبعا هذا نقيل مش من نقيل. والوسط وهذا النقيل نقيل حرم. أيوه. تحت قرية حرم بيت الورد. ايوه. فوق قرية دير الزن. والعبارة هذا تخفيف للسيل من اجل انزلاق الطريق. ونشكر مرة ثانية الأخ الإعلامي محمد راجح على ما يقدمه من برامج جيدة. حياك. شكرا لك جزيلا. تحياتي.